دوشق تنام عليه ممكن يسبب لك سرطان؟ مستحيل. زين اذا اقول لك انه اكو ملابس ممكن تسبب سرطان. تقرير نشر الفرع الالماني لمنظمة جرين بيس البيئية يبين انه الملابس المباعه على منصة شي ان تحتوي على مواد كيميائية خطيرة. بعد اجراء تحليل او اختبار على مجموعة من الملابس لقوا انه تحتوي على مواد كيميائية تدخل للجسم عن طريق الجلد او الاستنشاق وتسبب امراض خطيرة من ضمنها السرطان. ايضا تضعف المناعة وتسبب اضطرابات في الانجاب وتأثر على نمو الأطفال. هسه تقول شنو علاقة الملابس بالدوشق؟ كل الدواشق اللي موجودة بالسوق هي عبارة عن اسفنج، memory foam أو جيلاتين، تكون مصنوعة من مواد كيميائية بحتة اللي هي البولي يوريثان، البوليول والايزوسيانات وغيرها من المواد الكيميائية. تقدرون تبحثون بنفسكم على الانترنت وراح تعرفون كيف يتم صناعة هاي الدواشق وشنو أضرارها على الصحة العامة للجسم. من هنا تجي نعمة كيزان ودواشق كيزان الفاخرة واللي مصنوعة 100% من مواد عضوية طبيعية. احنا وبكل فخر ال brand الوحيد اللي دواشقنا ما يدخل في صناعتها اي مادة كيميائية. كل المواد وكل الطبقات اللي تدخل في صناعة دواشقنا هي عبارة عن شعر ذيل الحصان، صوف، قطن ولاتكس طبيعي، يعني كلها مواد من الطبيعة خالية من اي مواد كيميائية. اخيرا هدفنا هو توعيتكم مو تخويفكم. كل هاي المعلومات اللي ذكرناها بالفيديو هي معلومات حقيقية تقدرون تدخلون على الانترنت وتبحثون عنها وتعرفون مصداقيتها، ومن تتعمقون بالبحث راح تنصدمون أكثر لأنه احنا بهذا الفيديو اختصرنا المعلومات. خالص أمنياتنا لكم بدوام الصحة والعافية. مع كيزان فقراتك وعظامك بأمان.